ندير القرعة والناحية خمسة. هيا. 30 تعاركوا انا 10 من الناس وش نبيعها ب 130 وزيد نعطيه 2 ملايين نفتح باب يشري بها الدر قص العيد. مرحبا بالجميع، احرق احرق احرق، مرحبا. هز ورقة ما هز، اسمع. والله ما هذه. هز ورقة، هز ورقة، هز. من هو؟ سعيد. سعيد، من سعيد، من سعيد. مبروك عليك، مبروك عليك، مبروك عليك. والله نشكر وليد هقي على هالمبادرات اللي يدير فيها، وربي يجازيه وربي يخليه لولاية الوادي ان شاء الله. وراه حبيب الزوالي صح، راه حبيب الزوالي صح، وربي كثر خيره وربي يجازيه والله يجعلها في ميزان حسناته. هذه ويني 128 مليون. تعاركوا انا 10 من الناس على 135 وكانت من نصيب عمي السعيد، والبركة عليك وربي يربحك بها. امين. تربح 100 ربح. الله يجعلها في مش خسارة فيك عمي السعيد، الله يربحك بها 128. صحتك حبيبي.